مرحبا حبايبي، موضوع بخصوص موضوع زينب بنت الديوانيه. انتم تعرفون انا قبل 5 ايام اشتغلت لها حواجبها تعديل، عندها كان تاتو رصاصي، بشرتها حساسة دهنية، عندها داء الوردية، عندها تاتو رصاصي. انتم تعرفون تصليح حاجب مو معناته ان التصليح راح يتصلح انه بنفس الوقت تبين نتائجه. مو حاجب جديد هو على مود يقشر ورا 5 6 ايام وتبين النتيجة مالته. حاجب خربان ازرق بيتاتو قديم، احنا صلحناه، سوينا لها تعديل عليه. الحاجب صار له 5 ايام، 5 ايام ماكو تاتو او تعديل تاتو او تصليح تاتو بالدنيا كلها يبين نتائجه ورا 5 ايام. حبايبي، تاتو عامة ياخذ له من 20 الى 25 الى 30 يوم يلا تبين النتائج مالته النهائية، ماكو تاتو تبين نتائجه ورا 5 ايام. شفت زينب فاتحة live تقول انه انا راح امسح حاجبي، راح مدري شنو. انا زينب ما طلبت منها تسوي لها تاتو، هي اللي طلبت مني انه انا اسوي.